السلام عليكم. اليوم عندنا وصفة تاع كيش بالدجاج والجبن، بنينة وخفيفة ما شاء الله، و même la pâte تاعها تجي مقرمشة وبمقادير مضبوطة. بسم الله نبداو. هنا عندي 200 غرام تاع فرينة، درت شوية أعشاب عطرية وشوية تاع ملح، هذه الأعشاب حاجة اختيارية، ودرت 100 غرام تاع مارغرين ولميتها bien، يسمى كيلة تاع مارغرين بزوج كيلات تاع فرينة. درت صفار تاع بيضة ولميتها بيه، ومن بعد زدت عليها شوية تاع حليب، حليب ال maximum 6 ملاعق تلمها لنا bien، ولا بقات تتلاصق هكا زيدوا لها شوية تاع فرينه برك ولموها. درت لهنا نيلون يكون شوية خشين وفتحتها وحطيتها في ال moule تاعي كيما هكا، عدلتها سقمتها bien ونحيت الباقي بالموس هكا على الاطراف، واللي بقى لنا ما نرميوهش، نخدمو بيه des tartelettes صغار ونديروا له نفس الحشو. نثقبوها هكا بالفرشيطه ونحطوها في الفريجيدير ولا ال congélateur حتى تبرد bien. قليت شوية تاع بصله وشوية تاع دجاج، درت لهنا زوج بيضات مع yaourt nature، شوية تاع زيتون مقطع، ودرت شوية تاع فخوماج، شوية تاع حليب وملح. الا تحبوا زيدوا شوية تاع معدنوس، ونحطوا الدجاج والبصله تاعنا كي تقلاو ورحيتهم هكا ضربات خفاف برك بال bras mixeur، sinon ترحيوهم على برا وتخلطوهم. حطيتها في ال four طابت bien، même pas نص ساعة طابت لي من تحت برك، ومن بعد زدت لها fromage râpé من الفوق، وهكا الوصفة تاعنا راهي واجدة. بصحتكم، سلام.